وملي كان يسوع جالس في جبل الزيتون مقابل مع بيت الله، سولوا بطرس ويعقوب ويوحنا واندراوس بينهم وبينه: قول لنا امتى غيوقع هذا الشيء، واشنو هي العلامة اللي غتبين باللي هذا الشيء كله قرب يوقع؟ وجاوبهم يسوع بدا كيقول لهم: ردوا بالكم لا يغلطكم شي حد، حيت غيجيو بزاف د الناس وغياخذوا الاسم ديالي وغيقولوا انا هو، وغيغلطوا ناس كتار. ما تخلعوش ملي تسمعوا على الحرب وعلى اخبار الحرب، حيت هذا الشيء كله لا بد يوقع، ولكن ما غاديش يكون هذا هو الاخر د الزمان. غادي يهجم شعب على شعب ومملكه على مملكة، وغيضرب الزلزال في بلايص كتار، وغيجي الجوع، وهذا الشيء كله غير البدو ديال الوجع. وانتم ردوا بالكم، راه غيسلموكم للمحاكم وغيضربوكم في ديور الصلاة، وغتوقفوا قدام الحكام والملوك على قبلي باش تشهدوا ليا قدامهم. وراه خاص في الاول يتخبروا الشعوب كلهم بالبشاره، وملي يشدوكم باش يسلموكم للمحكمة ما ترفدوش الهم لداك الشيء اللي غتقولوا، ولكن جاوبوا بالكلام اللي غيعطيكم الله في ذاك الوقت، على حقاش الروح القدس هو اللي غيتكلم فيكم ماشي نتوما. الخو غيسلم خوه باش يتقتل، والبو غيسلم ولده باش يتقتل، والولاد غينوضوا ضد والديهم وغيقتلوهم، وغيكرهوكم كاع الناس على ود الاسم ديالي، ولكن اللي بقى ثابت حتى الاخر غينجا. وملي تشوفوا النجاسة ديال الخراب في البلاصة فين ما خصهاش تكون، اللي كيقرا هادشي يفهم. ديك الساعة اللي في بلاد اليهودية يهربوا للجبال، واللي فوق السطح ما ينزلش ولا يدخل لدارو باش ياخد داكشي اللي فيها، واللي في الفدان ما خصوش يرجع لدارو باش يدي لباسو. يا ويل العيالات الحملات واللي كيردعوا في ديك الايام، وصليوا الله باش ما يوقعش هاد الشيء في الشتوى، حيت في ديك الايام غتكون واحد المحنة عمر ما كانت بحالها من نهار اللي خلق الله الدنيا حتى لدابا، وعمرها ما غتعاود تكون. والى ما قصرش الرب من ديك الايام راه حتى واحد ما غينجا، ولكن على ود الناس ديالو اللي اختارهم هو راه قصر من ديك الايام. وراه الا قال لكم شي واحد ها المسيح هنا ولا راه هو تما، ما تثقوش به، حيت غادي يجيو ناس اللي غيكذبوا وغيقولوا باللي هما المسيح، وغيجيو انبياء كذابين، غيديروا علامات وعجايب باش يوضروا الى قدروا حتى الناس اللي اختارهم الله. ايوا ردوا بالكم انتوما، هاني خبرتكم بكل شيء قبل ما يوقع. ولكن في ديك الايام من بعد ديك المحنة غتظلم الشمس والقمر ما غيضويش، وغيطيحوا نجوم السماء والقوات اللي في السماء غيتزعزعوا. وفي ديك الساعة غيشوفوا الناس ولد الإنسان جاي في السحاب بقوة كبيرة وبالعز، وغيصيفط دغيا الملائكة ديالو باش يجمعوا اللي تختاروا ليه من الشرق حتى الغرب، ومن الشمال حتى الجنوب، من الدنيا كلها. تعلموا من الكرمة هاد الشيء، من اللي كيخضروا العروش وكيخرجوا الوراق كتعرفوا باللي الصيف قرب. وهكا حتى نتوما ملي تشوفوا هاد الشيء كيوقع عرفوا باللي ولد الإنسان راه قرب يجي وراه هو حدا البيبان. ونقول لكم الحق، ما يجي فين يتقادى هاد الجيل حتى توقع هاد الامور كلها. راه السماء والارض غيفناو، ولكن كلامي عمره ما غيفنى. اما داك النهار وديك الساعة ما كيعرفوا حد، لا ملائكة السماء ولا الولد، من غير الاب بوحده. ردوا بالكم وبقاو سهرانين، حيت نتوما ما كتعرفوش امتى غيجي هاد الوقت.